Çekme. جعفر حلوة بطل كرة حلوة كرة يلا روح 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 هذا ايزي والله لا تقدم بها كرار زكريا اربع لوز وين زكريا وهاب يلا اعطينا رايك بالمباراة. مباراة حلوة فريقين، يعني فريق يتجاوب ويا الفريق الثاني. اتمنى التوفيق للكل. فوركي ها شو هلا طير اخوان اكون ناصر جساء. ارفع صوتك ارفع صوتك. هاي هناك جزاء ربعنا خشه حكم مالت وبرضه اشترى شنو؟ سمنا يلا صوتنا خلاص صور. لا انا لا اصور. خواتكم وليش لا تقص بالتصوير، لا تغش. لازم اقص ما يصير. ايه شكو هاي عريض. تقصد اقص الفيديو ولا البجامه؟ شنو؟ ابو كش كيف تقول هاي الكلمة؟ هي خليني اصور شوي. السلام عليكم شباب، والله رايكم باللعبة؟ ها؟ شو يجي؟ احكي حيل. ها شو رايكم؟ سجاد شو رايك باللعبة؟ الله يعطيك. اما حد يحكي؟ زفيت. خوش. عندك قناة على اليوتيوب؟ ايه. على 12 150 150 تقريبا. 150 150 يوتيوب. اخوان السلام عليكم.